السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل وصفة البراونيز الشهية، رطبة وطرية وطعم الشوكولا واضح فيها، وإن شاء الله حتعجب عائلتكم كتير وحيطلبوها منكم مرة تانية وتالتة. نبدأ ب4 بيض بحرارة الغرفة، منزيد عليهم ملعقتين كبار سائل الفانيليا، وبالبراونيز ما في داعي نستعمل الخفاقة الكهربائية، كله بإيدنا. نخفق البيض مع الفانيليا لمدة دقيقتين، ما بدنا نكتر خفق أبدا. وحتى بشكل عام بالبراونيز نحن ما بدنا نخفق كتير، بدنا بس نخلي المكونات تتجانس مع بعضها. بعد خفق البيض بس يطلع شوية رغوة على وجهه، منزيد 2.25 كوب سكر أو 450 جرام سكر. نخفق ليتجانسوا المكونات. العيارات كلها منقيسها بنفس الكوب. منضيف 3/4 كوب زبدة بحرارة الغرفة أو 170 جرام. أغلب أنواع الزبدة بيكون على ورقتها معيار للوزن. نرجع منضيف نص كوب زيت نباتي أو 100 جرام، ومنخفق حتى تتجانس المكونات. منضيف نص ملعقة صغيرة ملح، ومننخل 1.25 كوب من الكاكاو غير المحلى أو 125 جرام من الكاكاو غير المحلى. وملاحظة، بس بدنا نقيس زبدة، مثلا بدنا نحط 3/4 كوب زبدة، ما بدنا اياها تكون جامدة، بدنا اياها تكون بحرارة الغرفة كرمال نقدر نقيس بشكل صحيح. ونقطة تانية مهمة، انه بهالنوع من البراونيز ما بزيد ابدا بيكنج باودر. في وصفات بيكون مذكور فيها انه نزيد، انا ما بدي ابدا يطلع مثل الكيك ويكون ناشف شوي، لا انا بدي يكون رطب، فما بيلزمنا ابدا بيكنج باودر. ننخل 3/4 كوب طحين بعد ما نكون خفقنا الكاكاو بشكل جيد، أو 96 جرام طحين، وبالسباتولا أو بملعقة عادية أو خشبية بنخلط. هون ما بدنا بقى نخفق حتى يتجانس الطحين مع باقي المكونات. ترتيب المكونات ضروري بهيدي الوصفة. بنحط الكاكاو أول شي بعدين الطحين، مش العكس. بدنا الكاكاو أول شي يندمج مع كل المكونات، الطحين بدنا إياه بس يفوت معه نخلطه بشكل خفيف. هيدا القوام المطلوب اللي لازم يكون معنا. بالعادة بقاوم انه ما اكل الكيك قبل ما ينخبز، بس ما قدرت ابدا هالمرة قاوم، وهيدا الشي اللي حيصير فيكن على الاغلب لانه كتير طيب. واخر خطوة بخليط البراونيز، بدنا نزيد 1 كوب من الشوكولا المقطعة قطع صغيرة او 150 جرام من الشوكولا، هو من القطع او البارز اللي منلاقيهم بالسوبر ماركت برف الحلويات. استعملت شوكولا بالحليب، وفيكن تجيبوا اي نوع بدكن اياه، وكرمال تسهلوا على حالكم فيكن تجيبوا بار وزنه دغري 150 جرام، واللي عليكم انكم تقطعوه لقطع صغيرة من دون ما تقيسوا. بصينية ازاز او صينية لونها فاتح قياسها 40 ب25 سنتيمتر، بنحط ورق زبدة وندهن الورق بشوية زيت نباتي. منصب خليط الكيك ومنوزعه بالتساوي، وننتبه على شغلة انه ما ينزل من الخليط تحت الورقة، في حال نحنا كنا مستعملين ورقتين، فما بدنا يطلع عنا مثل طبقتين يصيروا ينخبزوا، فهيدي ناخد بعين الاعتبار هالشغلة. وفيكن تعلوا ورق الزبدة، يعني يكون مثل ما موجود بالفيديو، ما ضروري يكون على قد الكيك، بالعكس احسن اذا كان عالي. انواع الفرن بتختلف، وفي افران بتحمى قبل انواع افران تانية. المهم نحنا نوصل للحرارة اللي بتناسب الكيكات عنا. اجمالا مثلا انا بحمي الفرن 10 دقايق ليوصل لحرارة 180. في عالم بيحتاج معهم اقل، عالم بيحتاج معهم اكتر. المهم نحنا بدنا نحمي الفرن على حرارة 180 مئوية. مندخل الصينية بالرف الأوسط، النار من تحت، نتركها لمدة 25 دقيقة. لازم الكردون يطلع معنا هيك، أو عود الأسنان يطلع عليه قطع كيك صغيرة، ما بدنا إياه فاضي لأنه نحنا بدنا الكيك يضله رطب. منطلعه من الفرن ونتركه ساعة كاملة ليبرد. إذا شلناه بعده ساخن حيكون إسا ما تماسك ويمكن يصير يفرط معنا، والقطع حتكون منها متماسكة اسا، فالأفضل نتركه ليدفى أو ليبرد بشكل كامل وبعدين منقطعه. وهيدول البراونيز صاروا جاهزين عنا. شوفوا هالمنظر شو حلو، رطبة من جوا، شكلها بشهي، لو فيني أكلها كل يوم ما بقصر.
علامات نجاحها كمان انه تشكل هيدي الطبقة اللي من فوق الطبقة الناشفة ومن جوا تكون طرية وطيبة. فعلا وصفة كتير طيبة ولذيذة وحتعجب عائلتكم ان شاء الله، بنصحكم تجربوها. انا بتعذب بس كون عم صور هيك مقطع طويل وما اقدر اكلها للشغل اللي قدامي، عن جد صعبة. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، واذا بتحبوا يوصلكم كل جديد ما تنسوا تضغطوا على زر الجرس. صحتين وهنا.